بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. صدق الله العظيم. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ صلوا على رسول الله. وحشتوني جدا. كل سنة وانتم طيبين. عيدنا وهيصنا وأكلنا وشربنا ونمنا وأنتخنا وكل حاجة. يا رب دايما في خير وسعادة وصحة وراحة بال يا رب، اللهم أمين. النهاردة جايبة لكم وصفات سهلة جدا، شوية لحمة مفرومة بسيطة ولحمة مسلوقة وبتنجان. هنشوف كل أكلاتنا النهاردة بالتفصيل. يلا بينا بإذن الله، تابعوني. بسم الله الرحمن الرحيم. زيت سخنة على النار ونقطع بصلاية ونحطها فيه تتشوح. هنكون على النار التانية جايبين زيت يسخن كويس، ونكون جايبين البتنجان الرومي بتاعنا مقطعينه زي ما احنا شايفين بالطول كده، ونحطه مع شوية ملح ينزل ميته في مصفى، ونقليه. نقلي كل الكمية بتاعتنا. وهنا عندنا شوية لحمة مفرومة. كل سنة وانتم طيبين. طبعا الحاجات دي متوفرة بكثرة دلوقتي، يا رب يرزق كل المسلمين يا رب. ملح وفلفل اسود وبهارات لحمة عليها. هنحطها على البصل بعد ما تشوح، يتشوحوا مع بعض كويس. ونقطع فلفل حامي كده للي بيحب، فلفل حامي للي بيحب. طبعا تحفة والريحة جميلة والطعم أجمل. هنا بقى طاسة تانية هنحط برضو فيها زيت ونحمر فيها بصلاية مقطعة زي ما احنا شايفين، وبعدين تتشوح شوية، مش تتحمر، تتشوح. ونكون مقطعين الفلفل الرومي الالوان زي ما احنا شايفينه، وفلفل حامي برضو للي بيحب. احنا بنحب السبايسي قوي، فقطعنا كده قرنين كده زي ما احنا شايفين بالايد عادي خالص. يتشوحوا برضو مع بعض. بعد ما تشوحوا مع بعض جبنا شوية صلصة عادية كنا عاملينها حطيناها. شوية لحمة مفرومة من اللي احنا شفناها من شوية اتعصجت حطيناها. وادي البتنجان بتاعنا بعد ما اتقلى اهو زي ما احنا شايفين. الفلفل الرومي بالصلصة باللحمة المفرومة كلهم خدوا ايه غلوة على النار. وهنشوف دلوقتي هنعمل ايه اهم زي ما احنا شايفين. هناخد بقى شوية من البتنجان اللي احنا قليناه في طاسة اهي على النار، ونحط عليهم الخلطة اللي احنا عملناها اهي. تحفة والريحة روعة وطعم طعامة، يعني تغمسوا بعيش ما تشبعوش منه. بالهنا والشفا. وبعدين نحط ورقتين كده ريحان جمال يحلوا المنظر والريحة والطعم وكل حاجة روعة. شوية كمون صغيرين بس. خلاص ادي اول طبق. هنا معانا اللحمة معصجة شوية منها حجزناها على جنب، وبقية البتنجان هنشوف هنعمل بيهم ايه دلوقتي. خدنا شوية من البتنجان في صينية عليها طماطم فريش قطعناها وجبنة رومي، وصينية تانية عليها شوية صلصة. حطينا على البتنجان شوية صلصة وشوية موتزاريلا على كل واحدة، قطع كده موتزاريلا نشرناها عليها او يعني فرقناها وزعناها عليها زي ما احنا شايفين. هنا بقى جبنا لحمة مفرومة حطيناها على كل قطعة بتنجان. لحمة مفرومة اللي احنا شفناها اللي عصجناها. هنا بقى لحمة مفرومة وفلفل الوان. تمام، يبقوا صينيتين مختلفتين في الطعم يعني والمذاق. هندخلهم الفرن يا دوبك الحاجات دي تسيح، طبعا كله مستوي. روعة روعة روعة، تحفة. وكده استغلينا البتنجان اللي عندنا واللحمة مفرومة بأقل التكاليف وعملنا أحلى أكلات. وهنا بقى جهزنا سفرتنا. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله اهي زي ما احنا شايفين. ادي اول صينية اهي، وادي الطبق التاني والتالت هنقولهم مع بعض دلوقتي. دي اللي بالموتزاريلا واللحمة المفرومة والفلفل الالوان. ده يا جماعة كانت لحمة مسلوقة وحمرناها كده ببصلاية، بعدين حطينا عليها شعرية وضفنا على الوش زي ما احنا شايفين بسلة بالبطاطس. روعة تحفة حلوة قوي. دي المسقعة بتاعتنا اللي شفناها، بتنجان اللي حطينا عليه الخلطة اللي هي الفلفل الالوان باللحمه المفرومه بالصلصه. مسقعه بس بطريقتنا جميله جدا. دي بقى كان عندنا شويه مكرونه وعملنا لها برضو من اللحمه المفرومه كفته روعه.
دي الصينيه اللي هي البتنجان وعليه كانت الطماطم الفريش والجبنه الرومي واللحمه المفرومه. تحفه يا جماعه. يبقى البرنس بتاعنا النهارده هو البتنجان واللحمه المفرومه. عملنا بيه كذا اكله زي ما احنا شايفين، جمال جدا، والطعم الروعه خطيره، لذيذ جدا اللي بيحب البتنجان. وحطينا معاهم كان عندنا حتتين لحمه مسلوقه كده، عملناهم ببصلايه وشعريه وشربناهم يعني بالشرب، شربناهم بالشوربه زي ما قلنا. وبعدين غرفناهم في الطبق زي ما احنا شايفين، نظام طاجن يعني، وحطينا عليه شويه بسله على وشهم كده بحته بطاطس كنا عاملينهم. روعه، تحفه، اكل جميل جدا ومغذي ولذيذ وظريف وتغيير. واللي عايز اكلات العيد المختلفه بقى بكل انواعه ان شاء الله باذن الله، هبقى اسيب لكم في اول الفيديو هنا في الرابط فوق في علامه الاي اكلات يعني هختارها حسب مزاجي ان شاء الله. يا رب تكون اكلتنا عجبتكم النهارده، واشوفكم ان شاء الله فيديوهات تانية جديده، وكل عام وانتم بخير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي. قبل ما نباي باي لبعضينا، افتكرت طبعا بما اني ما ظهرتش في عيد الاضحى المبارك، كنت مختبئه كده وراء الاضحيات مش باينه خالص. بحب طبعا اهني كل اخواتي وحبايبي واهلي وناسي، كل سنه وانتم بالف خير يا رب. صحباتي صديقاتي سلام خصوصي، الناس الحلوه دي هي اللي بنقدر نكمل بيهم حياتنا، من غير الناس دي مش هتقدروا تكملوا خطوه واحده في الدنيا. محدش بيقدر يعيش لوحده من غير الناس الحلوه. ان هغنيها ولا ايه مش عارفه، لكن من غير الناس الحلوه مش هنعرف نعيش حياتنا. فتمسكوا باي حد حلو في حياتكم، لان هو ده اللي يخليكم تتخطوا كل الصعاب، وهو اللي يقف جنبكم بقلبه، مش رياء ولا نفاق زي ما دايما بقول. ربنا يبعد عنا كل منافق ومرائي يا رب العالمين. كل سنه وانتم طيبين حبايبي، حبيبتي توحه، وحبيبتي ماجي وام يوسف وام محمد مجدي وابله اسماء المحترمه، بحبكم كلكم والله العظيم. مش عايزه انسى حد، بس كل اللي انا بحبهم في الله هم عارفين نفسهم. كل سنه وانتم طيبين وبالف خير يا رب، ودايما بصحه وعافيه، ودايما موجودين في حياتي. صديقتي الغاليه الحبيبه اللي انا مقصره في حياتها، مقصره في حقها باذن الله. ان شاء الله باذن الله لازم نفضي نفسنا ونتقابل ونتكلم مع الناس الحلوه اللي بيخففوا عنا ضغط الحياه، لان من غيرهم الحياة بتبقى صعبة جدا جدا جدا. بإذن الله إن شاء الله لنا لقاء مع بعض بإذن الله، نفضفض كده. وحشتوني جدا وحشني الكلام معاكم بإذن الله. ولحد ما أشوفكم بإذن الله في فيديو كده نتكلم فيه. أشوفكم على خير، كل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم.